صباح الخير عليكم، اهلا وسهلا بحضراتكم معانا النهارده في فيديو جديد من فيديوهاتنا على قناه مامة عاليه. وهنتكلم عن حاجه مهمه جدا واتسالت فيها كتير، ازاي نعمل تنظيف حوض الغساله بتاعتنا. النهارده انا هتكلم معاكم عن الغساله الفوق اوتوماتيك توشيبا. دي غسالتي 13 كيلو. فهنتكلم النهارده هنعمل دوره تنظيف الحوض ازاي. اولا احنا ليه بنعمل دوره تنظيف الحوض؟ في مشاكل كتير بتحصل، انت تلاقي الهدوم مش مشطوفة كويس، عليها وبرة، وخاصة العبايات السوداء والملابس السوداء الغامقة بتاعتنا. هتلاقي الهدوم ريحتها مش كويسة، رغم ان انت بتقولي لا انا بحط دوني وبحط معطرات وبستخدم برسيل، لا اوكسي، لا مش عارف ايه، انواع كتير. لا، انت صح، انت بتستخدمي كل المساحيق الكويسة، لكن الغسالة بتبقى محتاجة انها تتنظف في مرة لا تقل شهريا. مبدئيا الغسالة من جوه، بصي معايا كده. الغسالة طبعا الستانلس ده كله انت هتشوفيه بيلمع وكل حاجة ونضيف، لكن هو محتاج يتنظف. خلينا برضو كمان اعرفكم على حاجة، ان الدرج ده بعد كل غسلة لازم يتنظف. اوريدي ده بيبقى كده فاضي، بس برضو ابص ربما تكون حاجة دخلت فيه، وده اللي بيتنظف مع كل غسلة. كل غسلة انت بتفكيه بتنظفيه. فهو اوريدي اهو ما فيهوش حاجه، فهركبه تاني مكانه وهقول لكم ايه ازاي هنعمل دي. اولا انا بحضر معايا ازازه خل كامله. ازازه خل كامله ليه؟ لان انا بعملها كل شهر، لكن لو بتعمليها كل اسبوعين هتستخدمي نص ازازه فقط. طيب هل الغساله فيها دوره خاصه بالتنظيف؟ طبعا فيها دورة خاصة بالتنظيف. انا عندي زي ما انت شايفه البرنامج اون واوف وستارت. لما بعمل اول ما بشغل اون كده للغساله، بصي هو اوريدي بيفتح لك على البرامج، سواء اعتيادي ولا هتنقعي ولا انت هتغسلي ولا هتغسلي بطانيه ولا انت هتروحي لحاجه اسمها توب كلين اللي هي ايه، تنظيف الحوض. فانا اوريدي هختار ايه، كل اللي انت بتعمليه ان انت بتختاري البرنامج بتاعك. اهو هنختار برنامج تنظيف الحوض. مجرد ما انا هدوس ستارت اداني كام دقيقة؟ 76. طبعا ده بيختلف من غسالة لغسالة. هي هتبدأ تعبي معاكي المية، ما تحطيش خل والا ما تعدي شوية او تبدأ ان هي تعمل، يعني ما تخليش الخل، عشان الخل ما يبقاش نازل على الحاجة على طول، خليه يختلط بالمية ويقعد وقت طويل. طيب هو هنا بادئ معاكي هيقعد 75 دقيقة او كان 76 دقيقة. في غسالات قلنا ان هي بتقعد 64 دقيقة او 55 على حسب حجمها، لان احنا هنا الغسالة 13 كيلو فهي هتقعد 75. اول ما بتبدأ تعبي بالمية كده خلاص، لو انت قفلتيها كده هتسيبيها تعبي شوية، ومجرد ما توصل للربع كده شوية هنعمل ايه؟ هنبدأ نضيف الخل. طيب وهي بتعبي المية كده هبدأ هعمل ايه؟ هجيب ازازة الخل بتاعتي وهبدأ ان انا اكب الازازة كاملة. قلنا هنكب الازازة كاملة امتى؟ لما اكون بعمل دورة الغسيل مرة كل شهر اهي. وهقفل عليها وهستنى اهي، بدأ اهي 74 دقيقة. فانا هبدأ استنى وبعدها اقول لكم، هوريكم شكل الحلة بقى ازاي وايه اللي حصل تاني. ده الشكل النهائي بعد ما الغسالة صرفت المية بتاعتها واخدت مية شطف تاني وخلصت دورة التنظيف الخاصة بالحوض. كان شكل الاستانلس باللمعان بتاعه. الدورة دي هتنضف لك الغسالة كويس. الحاجات اللي انت مش بتشوفيها هتحافظ لك على الحلة بتاعة الغسالة. الخل بيعقم ويفلتر، ما تتردديش ان انت تعمليها على الاقل مرة شهريا، وان شاء الله مش هتلاقي وبرات. ما بتنضفي الفلتر كمان معاها وبتعملي الدورة دي هتلاقيها غسالتك هتبقى نظيفة وتحافظي عليها. في نهاية الفيديو بحب اشكركم جدا وبشكر دعمكم ليا، ميرسي جدا. تحياتي لكم قناة مامة عالية، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.